انتل تقدم معالجات أقوى من معالجات آبل الخالقة، وأيضا تسريبات مواصفات الطلب المسبق على عائلة الجالكسي S22، وصدمة كون النوت راجع مع ال S22. وأكيد مايكروسوفت حتسحبنا للميتافيرس مع فيسبوك، ونصير نعيش بعالم موازي غير العالم الحقيقي. تلاقي الناس يحطوا نظارة عشان يهربوا من الواقع اللي هم فيه. يا جماعة في خطر وفي متعة كبيرة جاية مع ميتا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم فيصل السيف، وحلقة جديدة من برنامج أول بأول، وكل جديد في عالم التقنية وتحليلات بتسمعوها أتوقع ما حتعرفوها إلا من هنا، فخليكم مشتركين ومفعلين التنبيهات. وبسم الله أبدأ بأول خبر. نعرف أن الاتحاد الأوروبي يبون جميع مصنعين الهواتف أنهم ينتقلون لمنفذ التايب سي، ونعرف برضو فعليا ما في إلا شركة واحدة اللي متورطة في المنفذ حقهم، شركة آبل. يبغوا المنفذ حق اللايتنينج. وكنت قبل تكلمت في حلقة ماضية أنه في آيفون تم تعديله يدويا وتثبيت منفذ التايب سي عليه بدل اللايتنينج. الحين تخيلوا أنه هذا الجهاز في ناس مستعدين يدفعوا إلى $4850 عليه، دليل أنه هذا الأمر مرغوب من قبل المستخدمين، أو على الأقل في مستخدمين ودهم يحصلوا على جهاز في منفذ التايب سي اللي يعطي قدرات مختلفة، ويمكن يبغوا يطبقوا أشياء مختلفة على هذا الجهاز. أبل قالت أنه التحول للتايب سي حيكون بطيء، ودائرة العمل الداخلية في الشركة يتأكد هذا الأمر، لكن ممكن جدا خلال السنين القادمة اللي هي نفس المهلة المقدمة من الاتحاد الأوروبي أنه أبل تحول لمنفذ التايب سي. ونشوف أبل هل أكبر جهاز مهم عندها اللي هو الآيفون حتتنازل عن المنفذ اللي فيه وتخليه تايب سي. يلا الوقت بيننا بإذن الله. ابن مضيم يقول ما راح نشتري البيكسل إلين ينزل بشكل رسمي في المنطقة، إذا شريته وخرب تبي مراكز صيانة ضروري. في تعليقات كثيرة بنفس هذه الفكرة. الحين نقطتين. أولا، مراجعة البيكسل كاملة والتفاصيل حقتها موجودة على القناة، وبذكركم عنها إن شاء الله في نهاية هذا الفيديو. الأمر الثاني، نقطة معاك حق فيها بشكل كبير، مراكز الصيانة مو موجودة، فإذا خرب الجهاز وش تسوي؟ صارت معي وصارت معك وكثير ناس يمكن صارت معاهم. أيضا تقنيا في بعض الأشياء بدأت تظهر مع بعض المستخدمين. النسخة اللي موجودة عندي من أوائل النسخ اللي طلعت من البيكسل 6 برو، البصمة فيها شغالة زي العسل ولا واجهتنا أي مشكلة في الاستجابة. في نسخ كثير في السوق وطلعت أخبار عن تعدد نسخ مشكلة الاستجابة. شلون؟ باتش أول يطلع كويس، باتش ثاني يطلع فيه مشكلة. هل المزودين حقين القطع كمان قاعدين يصير فيهم ربكة مع بيكسل وإنتاج الأجهزة حقت بيكسل 6 برو وبيكسل 6 العادي؟ ما ندري جوجل وش قاعدة تسوي، ولكن اللي نعرفه إذا كان في مركز صيانة هنا هتكون الوتيرة حقت المشاكل أخف على الناس اللي استثمروا في الجهاز. فأنا معاكم مليون في المية، مهما كانت قوة الجهاز إن لم يكن مدعوم في منطقتنا بشكل كاملة حيعتبر جزء من الاستثمار مفقود بقوة. لعبة جدا جميلة، والفورزا هورايزن 5 واحدة من أشهر العناوين عند مايكروسوفت، سيارات بشكل واقعي بشكل جدا رائع. فتخيلوا يا جماعة أنه هذا الجزء الجديد فيه أكثر من 1,000,000 شخص قبل الموعد الرسمي لا Early Access قدر يلعب اللعبة. اللعبة متوفرة على أجهزة الإكس بوكس والحاسب ومشتركي الجيم باس، وأيضا على ستيم. فهنا لازم أوضح نقطة، يعني إذا أنتم عندكم كمبيوتر فيه مايكروسوفت ويندوز وفيه أيضا الجيم باس يمديكم تلعبوا فورزا بدون إكس بوكس طبيعي. هذه الإيكو سيستم والمنظومة الكاملة حقت مايكروسوفت. الحين خلونا نتكلم عن اللعبة. الوضع الرسومي في اللعبة ما حتكلم عليه لأنه فعليا فورزا عطت شيء خرافي. الأداء الرسومي خارق طبعا، ويعتبر تغذية بصرية جميلة خصوصا لمحبين السيارات، ولكم انكم تشوفوا الشورت اللي طلع في هذا الفيديو. كيف السيارة حركة، بس ترى هذه لعبة وليست حقيقة. جهاز الإكس بوكس قاعد يشغل فورزا، بس شلون قاعدة تشتغل؟ شايفين هذا البوكس؟ نضغط فوق وش يطلع؟ شاشة 120 إنش كاملة. هذا بروجيكتور ليزر يا جماعة، ليزر قصير المدى، الفيديو كواليتي 4K. كامل المراجعة بتكون على القناة، فتابعوني. البروجيكتور والشاشة لعبوا دور جدا كبير في هذا الجمال، ولكن تخيلوا مع التلفزيونات اللي قاعد اختبرها كيف النتيجة كمان تطلع. خليكم مشتركين، منها بتشوفوا التلفزيونات بتشوفوا البروجيكتور إن شاء الله هاليومين، وخليكم دائما على اطلاع بجديد التقنية وفورزا
الحين متاحة للجميع. قوات الطوارئ يقول، طبعا أول شيء اسمك معلش الله يعطيك العافية. قوات الطوارئ يقول في مقطع البروجيكتور تطور جميل ومخيف في نفس الوقت، يعني قريب التلفزيونات بتصير موضة قديمة، وهذا التعليق كان موجود على فيديو الشورتس. فمعك حق انه يمكن التلفزيونات تصير موضة قديمة، ولكن يمكن تكون لفئة بسيطة من الناس. أولا لأنه البروجيكتورات اللي تعطي الجودة العالية هذه تقريبا ضعف إلى 3 أضعاف تلفزيون مرة كويس، فهنا نعرف أن الاستثمار مو مرة حيكون صح مع هذا النوع من البروجيكتورات. أضف إلى ذلك ميزات كثيرة موجودة في الشاشات لسه ما لحق عليها البروجيكتورز. خلل جديد في جوالات البيكسل 6 بدأ ينتشر الأيام الماضية. إذا الجوال خلصت بطاريته بالكامل، يعني وصل للصفر، ورجعت شغلته مرة ثانية، فمن الممكن أنه يشتغل لكن بدون ما تشتغل البصمة. بس كلمة السر هي اللي بتشتغل، ووقت تسجيل الفيديو ما في كلام إذا في أبديت بيحلها أو لا، ولكن أيضا جوجل وضحوا أن المشكلة لا ترتبط بالهاردوير، هي برمجية بحت. ونشوف إذا الحل بيجي بنعطيكم خبر عليه. فهذه المشكلة تنضم إلى مشكلة ثانية، وهي سرعان إفراغ البطارية مع الاستخدام بعد كمان ما توصل للصفر، ويتم شحنها مرة ومرتين ثلاثة، أو يتم شحن الجوال مرة ومرتين ثلاثة. البيكسل عارفين أنه واحد من أقوى أجهزة جوجل، وكل ما طلع مشكلة كثير من التعليقات تكون حيجي تحديث يحلها. هالأمر مطمئن. ليش؟ لأنه نعرف أنه الموضوع مرتبط بالبرمجيات وليس في القطع الداخلية، منها نعرف أنه أمور الجهاز إن شاء الله حتصير كويسة وأحسن. شركة Nothing من مؤسس ون بلس اللي كانت قد أعلنت عن سماعات، يقال أنها الآن تشتغل على 5 هواتف دفعة واحدة، يعني ما عندهم مزح الجماعة على طول. كشركة جديدة لسه ما عندهم إلا سماعة وفجأة 5 جوالات، أحس أن الرقم مرة كبير. المتوقع أنه هذه الأجهزة تكون كلها أجهزة متوسطة، بحكم أنه الهند هي السوق الأهم بالنسبة لنوثينج. حلوة دي، لأنه الهند أهم شيء لا ولا شيء. الهند أهم شيء بالنسبة لنوثينج. المهم نقطة تقنيين، عشان كذا طبيعي جدا ما تكون خارقة. ننتظر ونشوف هذه الأجهزة اللي بتضبط أو لا، وبتجينا بشكل رسمي أو لا، لأنه إلى الحين ما في خبر. وإلى الحين نعرف أنه ون بلس موجودة بشكل رسمي في المملكة العربية السعودية، وهذا شيء طال انتظاره. فأكيد في أجندة ممتازة قوية قادمة لأجهزة ون بلس في منطقتنا، ومع الدعم الرسمي من الحداد، فيعطيهم العافية. ثامر اتش يقول من ناحية دعم السناب الكامل، ليش جوجل ما تخلي تطبيق السناب بالمتجر مدعوم مثل ما قدرت تدعمه على أجهزتها؟ بصراحة مشكلة، وأنا مع سامسونج يوم فكرت تدعم التطبيقات مع المطورين بمتجرها، والمشكلة جوجل حسب اللي سمعناه أنها هددت المطورين. أوكي، مصطلح هددت المطورين أحس مرة تو ماتش بزيادة. أوكي، ليش؟ ما حد يجي يهدد المطورين، ولا حد يقدر يجبر حاجة على المطورين. ولكن ليش البيكسل قدر يضبط أموره مع نفس سناب؟ لأنه التطبيق على كلامهم في المؤتمر اللي صار نوعا ما تم بناؤه من تحت لفوق، يعني from zero من nothing إلى كامل التطبيق، من ولا شيء كملوه كامل على المنظور الجديد للهاتف. لو هذا الموضوع صار على كل جوال اندرويد لعطى سناب شيء مرة خارق من ناحية الأداء على أقل في كل منظومة جهاز. يعني الجوجل ضبطناه، وبعدين هنقدر نضبط السامسونج، بعدين هنقدر نضبط غيره أجهزة مختلفة، ومن ثم كل نسخة من جهاز جديد تجي عليهم تضبيط بعض الخوارزميات أو بعض البرمجيات في نفس التطبيق المطور لمنظومة هذا الجهاز. الموضوع مو فقط أنه تم تطويره لهالجهاز فخلاص كل الأجهزة حقت أندرويد الباقية اللي تختلف في القطع الداخلية وإمكانيات الكاميرا وإمكانيات المعالج حتشغل التطبيق بشكل كفو. صعب مرة كذا يصير، وللأسف هذا الشيء اللي سووه أبل وضبطوا معاهم بتعاونهم مع سناب، واستمرت سناب بدعمه لأنه ما يحتاج القروشة دي كلها. ولكن إن شاء الله أنه بادية خير لتحسين منظومة الأندرويد. الحين بعد ما أعلنت فيسبوك ميتا عن عالم الميتافيرس، بدينا نشوف توجه كبير لهذا المجال من شركات عندها تطبيقات لها في موضوع العالم الموازي، أو لها في موضوع الاجتماعات والأخذ والعطاء والسواليف أونلاين. الحين الألعاب، العملات الرقمية وشركات كبيرة زي نايكي أعلنت دخولها المجال، زي انهم يدعموا الميتافيرس ويكون عندهم متجر بداخل الميتافيرس، خدمات خاصة فيهم داخل الميتافيرس. فمثلا نايكي يقول حيكون لنا متجر هناك، تقدروا تروح تشوفوا الشوز، تشوفوا الاشياء اللي احنا ننتجها في متجرنا في الميتافيرس. بل ايضا يمديكم تشتروا مستقبلا، يمديكم تطلبوا الطلبات وبتجيكم في العالم الحقيقي. الحين مايكروسوفت كلها على بعض كمان أعلنت أنها بتدخل هذا المجال من خلال تطبيق تيمز، وهذه البداية فقط على كلامهم. الحين ليش تيمز؟ لأنه تيمز تطبيق اجتماعات،
وتمكين تطبيق الاجتماعات على الميتافيرس حيكون شيء مرة كويس. اللي عندهم الأوكولوس كويست 2 عندهم تطبيق اسمه VR Chat. VR Chat تقدر تنشأ فيه بنفس شخصيتك، تكون موجود هناك، وتقدر كمان تسوي شخصية اللي انت تتخيلها او تتمناها. يكون عندك بيت احلامك، سيارة احلامك، تسوي اللي تبيه في هذا العالم، وايضا تسوي سواليف واخذ وعطاء كونه شات. فما بالكم لما عالم الميتا يكون أكبر وأفضل ومدعوم لكثير شركات. ومايكروسوفت لازم أوضح أنه قالت بتقدم تنوع، دمج، مش، هي منصة تعاونية تقدم تجربة افتراضية من خلال منصة تيمز، ونظارة هولولينز والواقع المخلوط اللي هو الأوغمانتد رياليتي حيخلي الأمر ممكن. وتبني أصلا الشركات الكبيرة للموضوع يوضح لنا مدى جدية فيسبوك أو ميتا والشركات الأخرى في مسألة الميتافيرس والعالم الافتراضي اللي حيجيب مشاكله ويجيب محاسنه. طيب ليش يجيب مشاكله؟ تخيلوا يا جماعة لو أنتوا قاعدين تعيشوا ضغوطات حياتية زي أكثر الناس على هالكوكب، زينا كلنا في عندنا بعض الضغوطات، ولكن هالضغوطات تحسس لها الكمبيوتر، عرفها جوالك، عرفتها بعض الأجهزة اللي موجودة حولك بسبة أنماط البحث اللي موجودة عندك. تمام؟ فعرف مثلا أنماط البحث اللي أنت تسويها، تبحث عن قروض ولا تبحث عن بطاقات ائتمانية ولا تبحث عن وسائل دعم مادي، فعرفت الأجهزة أنه عندك هالأمر حاجة. فجيت أنت في أحد جلساتك في الميتافيرس وأنت قاعد كذا بس تتفرج على هذا العالم الافتراضي، وبكل بساطة جالك واحد يكلمك عن الهموم المالية، ويكلمك انه عنده حلول، ويعرض عليك وظيفة في عالم الميتافيرس، يقولك هذه الوظيفة بتشتغل هنا في نفس هالعالم الافتراضي، وما حتخسر شيء في عالمك الحقيقي غير اشتراك النت اللي يخليك موجود مع الميتافيرس، وبالمتجر اللي حيكون في هذا العالم حتقدر تحصل على مبلغ مالي، المبلغ تقدر تحوله لعالمك الحقيقي وتستفيد منه بعدين. شوي شوي تلاقي نفسك تميل أكثر لظروف أجمل موجودة في الميتافيرس، وتكره أكثر الظروف الحقيقية في عالمك الواقعي. ايش اللي قاعد يصير؟ اللي قاعد يصير انك حتنشد الى عالم افتراضي وتكون جزء منه بشكل اكبر، ويقل اهتمامك في العالم الحقيقي. خطوة اولى امام شيء يمكن يكون مرة يخوف، ما يوصلنا بس للافلام، يعدينا الى مرحلة مختلفة، لأن الافلام مبنية على ثقافة مجتمع او كم مجتمع او ثقافة بعض اللي الفوا نفس الفيلم. اما لو نتكلم على مجتمعات مختلفة كالمجتمعات العربية والمجتمعات الغربية، مجتمعات بديانات مختلفة، هنشوف العجب في هذا الموضوع. معالجات انتل الجيل الثاني عشر واللي يطلق عليها اسم الإلدر ليك، وانتم تشوفوا تفاصيل هذه المعالجات على الشاشة الحين. الزبدة انه الاختبارات حقت جيك بنش 5 وضحت انه اهم معالج في مجموعة الجديدة واللي يحمل نفس الاي 9 12900K يتفوق على معالجات ابل الجديدة الام 1 البرو حتى الماكس. في الأنوية المتعددة معالجات أبل وصلت ل 12500 نقطة، أما إنتل وصلوا ل 18500 نقطة. الحين إنتل طول السنين اللي راحت تزحف وشوي شوي تطور نفسها. صباحكم خير إن شاء الله، صباح الفل يا جماعة. إنتل توكم تجيبوا لنا شيء مرة قوي لما حسيتوا بالتهديد اللي موجود من شركة أبل. طيب الحين في حاجتين، نعرف انه الكهرباء اللي يستهلكها المعالج الجديد يمكن تكون اكثر بكثير من الكهرباء اللي موجوده من معالجات الام 1 ماكس وايضا الام 1 برو. اختبارات عنيفه جايه على هالمعالج، وان شاء الله المعالج حيوصلني وحتمم عليه اللي هو الاي 9 وايضا الاي 5، وتشوفوا كامل التجربه وقولوا لي ايش اجرب. النقطه الثانيه انه انتل كل سنه تنزل جيل جديد من المعالجات. الظاهر يا جماعة انه بالفعل عندهم معالجات جدا قوية، ومن تعاملي مع انتل ما استغرب ابدا ان يكون عندهم اشياء كثيرة في مركز الابحاث والتطوير حقهم اللي يوم ادخلوا بموافقة واستثناء جدا عالي. هالمركز اللي قاعد يطور معالجات وكمان يحددوا قسم التسويق اذا هذه التقنيات والمعالجات اللي طورها المركز تناسب السوق او لسه بدري عليها. يعني الشحن اللاسلكي لما جربته قبل 10-12 سنة عند نفس انتل، وبعدين شفناه بعد 5-6 سنين من زيارتي لهم، يخليني أحس أنهم يطوروا أشياء مستقبلية قدروا يسووها، ولكن على أرض الواقع يقولوا لا لسه العالم ما يحتاج. بس هنا طلع استثناء، وإذا دخلوا الصينيين بشكل أقوى بصناعة المعالجات حتصير نفس الربكة اللي سوتها هواوي في قطاع الجوالات والأجهزة الذكية، ولكن في قطاع المعالجات
ونشوف وقتها وش يصير. تعليقات كثير تطلب فيديو شرح الاندرويد 12. طيب ان شاء الله الفيديو هذا بيجي بشكل جدا كامل، بيعطيكم لمحة عن النظام، طرق الاستخدام، ولكن قاعد انتظر شوي عشان تزيد المنظومة حقت نفس النضوج للاندرويد 12، وبرضه عشان الاجهزة اللي من سامسونج وغيرها من الشركات يبان لنا متى بيجي التحديث الرسمي مع واجهتهم الخاصة. يعني سامسونج واجهتهم، الكولر او اس، كل واحد واجهته يا جماعة. تخيلوا اليوم انكم تشتروا احدث بي ام دبليو وشاشتها ما تدعم اللمس، صح؟ من جد شيء غريب، ولكن يبدو انه حيكون واقع. مو لانه بي ام دبليو يستهدفون سوق مختلف او حيعطوا تقنيات اقل، مشكلة اشباه الموصلات جالسة تتفاقم. وتخيلوا انه كل من فئة الثالثة X5 الX6 الX7 والZ4 كلهم راح ينشال منهم التحكم اللمسي في الشاشة. أصحاب هذه السيارات راح يحتاجوا يتحكمون عن طريق الشاشة من خلال تاج التحكم، نفس الكراون اللي موجود تحت بين السائق وراكب اللي يجي في المقصورة الأمامية. وأي شخص يشتري سيارة من هذه السيارات ويطلع فعلا ما فيها دعم اللمس راح يتم تعويضه $500. لما تيجي تشتريها يقول لك اللمس يحط لك 10,000 زيادة، بس لما يجي يعوضوك $500. طبعا متى راح ينحل الموضوع؟ الحل مطول، ومتوقع انه اول مصنع لاشباه الموصلات حيكون نهاية عام 2023 يبدأ في الخدمة بشكل رسمي، وهذا حيكون احد المصانع اللي في امريكا. مصانع اخرى عالمية ما حتبدأ في العمل الين نهاية 25. المشكلة مطولة، والله يعين يا رب العالمين. أذكركم أن البيكسل صار موجود على القناة، وأيضا في 4 أجهزة مرة رايقة موجودة على القناة، منها نفس الكاميرا الحرارية اللي موجودة في جوال البلاك فيو، نفس الكندل وكاتب أو قارئ مجلات كتب حاجة حقت الكندل البيبر وايت برضو موجود على القناة، نظارة فيسبوك موجودة على القناة بشكل كامل، وأكيد كثير من التقنيات هتشوفوها أول بأول، وخليكم مرة قريبين. وآخر خبر خلينا نتكلم عن عائلة الجالكسي S22. ينقال انه الاعلان حيكون بيناير، والطلب المسبق حيبدأ في 8 فبراير، وبعدها باسبوعين راح يتم شحن الاجهزة. يعني الامور اللي تسربت الاسبوع هذا كانت جدا كثيرة، والتسريبات كمان تقول انه حيكون عندنا جالكسي S22 بشاشة 6 انش، بطارية 3700 ملي امبير، وثلاث كاميرات 10 12 50 ميجا بكسل. وبرضه الجالكسي S22 بلس حيجي بشاشة أكبر شوي 6.5، بس بطارية أكبر بكثير 4500 ملي أمبير، ونفس الكاميرات. بس الجالكسي S22 ألترا، أو ودي أسميه النوت 22 ألترا، بيجي بشاشة 6.8 إنش، بطارية 5000 ملي أمبير، وأربع كاميرات 108 12 10 10، وهذه الكاميرات فقط الخلفية. الحين لما نتكلم عن المعالج فحيكون السناب دراجون 898 أو الإكسينوس 2200. وبخصوص الأسعار فالله يستر يا رب. الحين لو تكلمنا عن الصور اللي طلعت للألترا تبين لنا إنه النوت راجع بشكل مختلف، والنوت حيكون هو الS22 ألترا. حركة منطقية بشكل جدا كبير. أحيانا مع استخدامي للS21 ألترا ألاقي أنه ياريت في قلم، ياريتني حاط الحافظة اللي فيها القلم لأني كنت استخدمها بشكل جدا كويس، بعدين غيرت شكل الحافظة، بعدين رجعت للأجهزة الثانية. فالفكرة أنه سامسونج يمكن بالفعل حتخدم فئة بسيطة اللي هم يحتاجوا النوت، وجمهور كبير، بس الفئة هذه اللي يبغوا التطور الترقية والتحديث حتخدمهم في أنه تجعل ال S22 وفئة الألترا بالتحديد منه خلال السنوات الجاية هو فعليا النوت. وكذا حيصير إعادة ترتيب لأجهزة سامسونج، حيكون عندنا الS وحيكون عندنا Z، والنوت صار هو الألترا في الS. يظل يعني معليش إذا أنتم قلتوا ليش كذا يسوي الحركة هذه يا جماعة، هذه شركة رهيبة عندها أجهزة كويسة، بس مع كل التطور اللي عندهم أحد آخر الأجهزة كان اسمه سامسونج جالكسي Z فولد 3 5G ما أدري شو يسوي. فأكيد عندهم قراراتهم الخاصة وتحفظ على التعليق عليها. أذكركم الحين تروحوا تشوفوا الفيديوهات حقات البيكسل الجديد، وأيضا فيديوهات الأجهزة الأربعة اللي دمجتهم في فيديو واحد لمشاهدينا على اليوتيوب، واللي حطيت لهم فيديوهات منفصلة لمشاهديني على الفيسبوك. نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد.